هلا هذول الصبيان بعرفوها بحالها. خلص هي صارت بأمان. ما بعرف. مثل ما سمعنا وعم نسمع انتشار فيروس كورونا كوفيد 19، الحمد لله لحديت هلا بالمنطقة خالي تماما من هذا البلاء. عندنا فريق للتوعية، توعية الناس شو لازم يعملوا، كيف لازم يحتاطوا، شو لازم يعملوا. شغل حابب انهي كلامي اني باذن الله بما انه نحن كمنطقة مغلقة ما راح يصير شيء عنا باذن الله، منطقة آمنة ان شاء الله.